السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش تشوفوا الكينتي نتاع غدا لاندي لو 28 جوان 2021 رينيون ان كورس 1 مع الوحده قلق سماين توقيت مغربي 2000 مترو كورد اغوش. دونك قررت باش ندير الفيديو فحال ما هكا حيت البلا ما غادي نشوف هذا خسر مع هذا، داكشي كيخرج علينا في اللعب. دونك كناخدو لا ميثود ديال لي زونترينور بليس لا ميوزيك بليس تيران اي لا كورد، هي اللي غادي نلعبو بها غدا كيما الكينتي اللي داز لي شدينا في البلا. دونك قبل ما نكومونسيو الكينتي ديال غدا ندويو على ديال اليوم بقات عندكم هي كنشوف فيه دابا 5 12 15 كفافوري كاوتسايدر العشرة كان هو الاول، يعني اللي دار الاكس غيشد الكينتي في 24 درهم اكس 7 14، واللي لعبها طويله راه عنده الكينتي ديالو. دونك داك الجوج انا في الاخر لحظه لعبتو على 14 ولعبت واحده اخرى عاوتاني فيها 14. دونك كنبارطاجي معكم اللعب نتاع الكينتي. دونك بالنسبه للكينتي شدينا التيرسي هذا كان ديزوردر 5 12 17 بازينا على الكوارتي دوماج هز لينا داك السبعة. دونك الكوارتي لعبنا ب5 12 وب 12 5 ما شديناش، دوبل اكس دخلنا 7 ولا 10 ديما. دونك بالنسبه لكينتي 5 12 هادي اللي فيها البونيس كات، وحده اخرى فيها 14، يعني وحده اخرى فيها 15 جوج ساويات. ما بغيتش نلعب 7 طوال، خليت الكينتي بازار درتو يربح ولا ما كاينش، حيت جايب جوج الخيل مالغري ما كاش مقنعني داك الجوج وقلت لكم امبارح لحتو كطوكا. دونك بالنسبه لهادي الكويرسه ديال النهار الزوينه 15 16 3 تريو 15 16 ب 120 درهم. هادشي اللي كاين بالنسبه للعب نتاع اليوم. دونك هذا اللي بان لكم هنايا هذا المهم للترفيه، خاطر جميع الرجاويين ان شاء الله الرجاء غادي تربح اليوم. دونك عفوا الجمهور الودادي ديما خضرا، ان شاء الله الرجاء اليوم تجيب لينا العز وتجيب لينا الكاف. دونك حنا كنا باغيينكم تربحوا ماشي مشكل، ولكن دابا المصيبه كنت داو هاد العصبه الوداد والجا ما سكتهم كيدويو بزاف. اما حنا هادشي اللي كيخلينا ما نبغيوكمش كاع ديروا حتى شي وزه. دونك ان شاء الله الرجاء تفرحنا اليوم وتهز درابو ديال المغرب هاد العام هذا، مبقى حتى شي فرقه اللي غتهز درابو ديال المغرب خارج ارض الوطن، بقاتها الرجاء بوحدها ان شاء الله هي اللي غتجيب لينا العز كما ديما. عفوا الجمهور الودادي والصولو رجاء وديما خضرا. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان افيك لو نيميرو 1 سي فيلاردو، لونترينور سماغا، لو جوكي سي ديميرو، لا كوردر 1 62 كيلوغرام ونص نتاع الثقل، عنده 13 7 8 برومي اي 13 في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبه للمزايا والخصائص ديالو كوردا دروا خصني نشوف كورد اغوش اش داير فيها. دونك كورد اغوش داير 8 كورد اغوش 61 كيلوغرام نتاع الثقل. دونك بور موا لو نيميرو 1 غادي ناخدو ليكم ك اتونسيون، ما نقتلوش في خطره وغناخدوه في اتونسيون. كلشي فافوري اوتسايدر توكار اتونسيون راكم عارفين بالنسبه اللي كيتبعوا معانا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 2 سي بوبي دارجونت، لونترينور سي جون بيير غوفان، لو جوكي سي فوريست، لا كوردر 15 بروميي كاتريام تروازيام بروميي في لا ميزيك نتاعو. دونك زادو عليه الثقل بزاف 57 كيلوغرام ونص 59 7 بارطون بالحق 50 توجور كيمشي خفيف. زيد على ذلك لا كوردا غوش غدا ماشي لا كوردا دروا والثقل. دونك بور موا لو نيميرو 2 مشى الاتونسيون تاعو.
Donc c'est pour attention. ما غنقتلوش في خطرة غنلوحو في attention. Et on continue avec le numéro 3, c'est intérieur. Donc l'entraîneur Reiner, le jockey Orani, la corde 11 57 kg تاع الثقل en garde de 6 ans. كتبقى كوردا غوش بيست صابل فيبري. دونك غالب فيلاردو كان بواحد 61 كيلوغرام ونص نتاع الثقل نيت الكوردا غوش مي في 15 سور مير. دونك بور موا لو نيميرو 3 غادي ناخدو ليكم ك توكار. C'est un tocard. Et on continue avec le numéro 4, c'est Cameron, l'entraîneur Bosca Emel, le jockey Vogo Mel. Donc la corde 4, mâle de 4 ans, 56 kg ونص نتاع الثقل كتبقى عنده 6ème 13ème 8ème premier في لا ميزيك نتاعو. هنا 7 بارطون 16 بارطون مداير والو بوبي d'argent غالبو في كوردا دروا. Donc pour moi le numéro 4 c'est mort. Et on continue avec le numéro 5, c'est Jackson, l'entraîneur Fig, le jockey c'est Pouchin. كتبقى عنده لا كورد 16 9ème 4ème et 5ème في لا ميزيك نتاعو. سبا المزايا والخصائص نتاعو هنا كوردا دروا خاسر مع فيلاردو كان متقل دونك زادو عليه 2 الكيلوغرام على هذيك الخسارة اللي خسر. هنا 7 بارطون هنا. Donc pour moi le numéro 5 c'est mort. Et on continue avec le numéro 6, c'est Mazel Toff, l'entraîneur Escoder, le jockey Théo Bachelot, la corde 8, premier 13ème 4ème 6ème 7ème premier في لا ميزيك نتاعو. Donc pour moi في كوردا دروا ما داير والو. كورد ا غوش خاسر مع مجموعة الخيول في مارسي بوريلي. دونك هنا كوردا دروا 13 بارطون رابح مانسون. كورد ا غوش اريكلامي عاود كيبقى ديال اريكلامي. دونك بور موا لو نيميرو 6 غادي ناخدو لكم ك توكار. Et on continue avec le numéro 7, c'est Maïdomo, l'entraîneur Rosé, le jockey Martiales Mademoiselle. Donc premier, deuxième, troisième, premier, deuxième في لا ميزيك نتاعو. دونك 16 بارطون كورد ا غوش رابح في مارسي بوريلي توجور كورد ا غوش هنا خاسر مع كورما. دونك بور موا لو نيميرو 7 غادي ناخدو لكم ك فافوري. Et on continue avec le numéro 8, c'est Cormassen, l'entraîneur Jean-Pierre Gauvin, le jockey Vogomel, la corde 7, femelle de 4 ans, deuxième, premier, 14ème في la musique نتاعو من بعد لا رونطري. ولا رونطري كما كنشوفو 4ème 3ème premier 3ème et 4ème. Donc هنا كوردا غوش سبارتون مارسي بوريلي كارتر. هاديك لاكورس يقدر يكون تقولب فيها الاخرى كتندو فيها نيت لاكورد 9. دونك بور موا لو نيميرو 8 غناخدو لكم ك اوتسايدر. C'est un outsider. Et on continue avec le numéro 9, c'est Carter Indigo, l'entraîneur Faux Lassie Mel, le jockey Corallo, mâle de 5 ans. La corde 5, 5ème, premier, 4ème, 11ème et 4ème في la musique نتاعو. بالنسبة لا كورد غوش ما عندوش مشكل فيها. بيست صابل فيبري 8 بارطون 5 بارطون 8 بارطون. هنا جا كاتوكار ب20 هاد الناف. دونك بلاصتو غادي ناخدو لكم ك outsider غدا. Donc le numéro 9 c'est un outsider. Et on continue avec le numéro 10, c'est Reg Twislov, l'entraîneur Escoder, le jockey Maxime Guillon, la corde 13 en garde de 6 ans, premier, 5ème, premier, 8ème et 4ème في la musique نتاعو. بالنسبة للمزايا والخصائص ديالو هنا في الكوردا دروا 18 بارطون كوردا دروا صابل فيبري كوردا دروا توجور كي دايره الكوردا دروا
دونك غدا الى دار الكورد اغوش مزيانه راه غادي يكون في لاريفي. وغادي ناخذ لكم لو نيميرو 10 ك اوتسايدر ثالث. Donc le numéro 10 c'est un outsider. Et on continue avec le numéro 11, c'est Watt City, l'entraîneur Vermeulen, le jockey Hardwin, 10e, 5e, 6e, 10e, 14e في لا ميزيك نتاعو. اون غاردو 4 كتبقى عنده لا كورد 3. دونك هنا في الكورد اغوش دار 10e في 5 لود، توجور 5 لود هنا دار 5e في 16 بارطون. كيبقى براني على الكاتيجوري نتاع الكينتي ديال غدا. دونك غادي ناخد لكم هاد لو نيميرو 11 كا طوكار تروازيام طوكار. دابا غناخدو العودة اللي عاجبيننا كاملين، وفي الاخر غادي نقتلو اللي ما عجبناش غنضربو عليه ونخلي داكشي اللي عاجبنا. حيت انا كنشوف معكم كينتي كاول مره غادي نشوفو، خصني نعزل جميع النومرات اللي هما مزيانين وفي الاخر نعزل بيناتهم. Et on continue avec le numéro 12, c'est Palm Spring, l'entraîneur Blum, le jockey Kratis, la corde 10, on garde 4 ans, premier, troisième, dixième, 11e, troisième et deuxième في la musique نتاعو. كيبقى on garde 4 ans, 11 partants, Strasbourg, Chanty, 12 partants. كتبقى عنده غدا البرومي اونديكاب نتاعو كما كنشوفو هنايا. دونك بور موا لو نيميرو 12 سي مور. Et on continue avec le numéro 13, c'est Korkar. هاد العود راه معروف صراحة، l'entraîneur beginning, le jockey Chemno. دونك لا كورد 2 اونغر دو 7 52 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. كتبقى عنده برومي، كاتريام، اونزيام، دوزيام، دوزيام اي برومي دوزيام في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبه للمزايا والخصائص نتاعو، هنا لا كورد غوش في 5 كلود 2100 متر بلاصه فيها توجور لا كورد غوش كي بلاصي فيها. مالغري هاد الخساره ديالو كانت مع فيلارو هنا في 5 كلود توجور لا كورد غوش اي لا كورد دروا عنده مزيانين. دونك بور موا لو نيميرو 13 مالغري داك الخساره ديالو مع فيلاردو شحال هادي، راه بالنسبه ليا كيبقى غدا كفافوري. دونك لو نيميرو 13 سي ان فافوري بور موا. Et on continue avec le numéro 14, c'est Plain Beau. Donc l'entraîneur Whitfield Mel, le jockey c'est Mikhail Barzalona, la corde 14 52 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. كيبقى اونغر دو 6 عنده تروازيام برومي كاتريام سيزيام سيزيام في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبه للمزايا والخصائص ديالو، خاسر مع بالم سبرينغ حتى هو غدا كنظن بان برومي اونديكاب نتاعو. خصني نشوف هاد بالم سبرينغ هو الدوز، يعني من الكاتيجوري نتاع الدوز. دونك لا 12 لا 14 سي مور. اللي بغى يلعب عنده شي 3 الخيل مزيانين كما كندير انايا، يمشي لهاد لالين ديال 12 14 ويزيدهم مع دوك 3 الخيل، يعني يلعبهم بجوج في دقه. 12 14 مع 3 الخيل اللي غياخد من لاباز بالنسبه للفيديو نتاع غدا، ويقتلهم عاوتاني في خطره. برومي اونديكاب ديالهم متقدرش تعرف شنو غيديروا، مالغري انا راه ما عجبينيش. Et on continue avec le numéro 15, c'est Manson, l'entraîneur Boutin, le jockey, le maître, la corde 9, on garde 6 ans, 52 kg نتاع الثقل. 7e, 10e, 15e, 14e, 6e et 12e في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبة للمزايا والخصائص ديالو كنشوف جاري مع بوصيوح براسو كياكل العصا من عند داك فيلاردو. دونك pour moi le numéro 15 c'est mort. Et on continue terminer notre quintet avec le numéro 16, c'est Moscou, l'entraîneur Jean-Pierre Gauvin, le jockey Kongui, la corde 12 femelle de 4 ans 52 kg تاع الثقل. 14e 8e et 2e 11e في لا ميزيك نتاعو. دونك pour moi Vichy, Léon Parelli,
11 partants خاسر مع كارمون توت سيتي اي كارمون. دونك بور موا لو نيميرو 16 سي مور تا هو. هكا نكونوا الاخوان ختمنا الكيتي ديالنا وسالينا 8 نويمرات بين فافوري اوتسايدر طوكار وجويجات في اتونسيون كما صارت العاده. دونك خدينا جوج نويمرات كفافوري، 3 كاوتسايدر و3 كطوكار وجوج في اتونسيون. راكم غتكونوا سمعتوهم ورديتو معاهم البال. بقى لي نقول لكم بون شونس اتوس اي ميرسي. كنتمنى غدا كلشي عاوتاني يقدر يتخلص معايا. الله يعاونكم الاخوان. كان معكم جروب اونلي كاين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. باقي ما كليك على لا توش ابوني كليكي عليها وفعل الجرس.